عشية ان شاء الله. ان شاء الله. جبتوه ولا ما جبتوهش؟ يا ودي ماشي ما جبناش. ايه؟ جرينا موراه هرب لنا، وكي تيرينا باش نخلعوه قسناه مات. قتلتوه بلا ما تشاوروني. ما شافكم حتى واحد؟ ما شافنا حتى واحد. ما تقلقش العربي، اذا فاقوا la police روحوا كاع ماشي غير انت. على بالك واش حب يقول الحاجة هذه l'affaire la police ولا ما على بالكش؟ نعطيكم 24 ساعة تدفنوا هذه l'affaire ولا ندفن لكم حياتكم برا. سي سفيان. واش عمي الحسين؟ الله يعميك العينين و30 تاع électricité. الله يا عمي الحسين غير نسيتك. نسيت سفيان. غدوه ان شاء الله باذن الله يكونوا عندك. شنو؟ ان شاء الله. قولوا له هذاك بلاصة راشد. طيب غالب شدني عمي حسين بالهضره. واش يسحق؟ ما عندكش واش يسحق. عطينا نفسها électricité. غدوه راه طوابل. كول رجلك ما تشبع. كاين شي ناس دكتور في العباد شغل قتلو ذبانة. هذا واش خلعك؟ الناس هاي تموت كل يوم، واش بزيادة يكون سارق معاهم ما تفهموش. صايب بن عمي راهي قوات القتيلة، لازم يديروا الحل. يا ودي la police هاي كل يوم تعمر في الحباس، بصح كيف كيف كاين اللي يبانو جدد وكاين اللي يخرجوا من الحبس يولوا لعوايدهم. كل ما تعمرش راسك. والله كما كنت ناوي، والله ما كنت ناوي نصوركم. اسمعني يا اخو، اسمعني، والله ما كنت. شفيت بصح وعلاه؟ نصحك تجيب لي كاع les détails تاعهم، وين يسكنوا، وين يدوروا، وين يرقدوا، دبر راسك. خلاص شفيت. شفت واحد فيهم يبيع الجرنان في la gare. كيما تفاهمنا غدوه الصباح نسحق les détails تاعهم يكونوا عندي. راح تخدم شغلك. عطيني كارو ولا مازالك؟ اصبر، دوك نفتح paquet جديد نمد الكارو. تخلي راك تبيع تكيفتو كاع. لا اسمع، ال sac à dos تاعي. خلا كاين ناس واحد اخرين ساكنين معنا. قلت لك السيد ما قلتلكش في باطل. هذاك واش معناتها؟ معناتها بقى على خير الميزيريا. هذا دراهم السيد هذاك اللي مات. تا تحوس عليه وين دفنوه وتمدهم له. ولو كان داوهم la police ماشي خير؟ اسمع، انا حقي ندير تاع دير la police ولا رمي في البحر، هذاك شي شغل. ولا نسيت المشكل يجي من بعد، شكون قلت له شكون جرب وراه؟ هذوك الناس ما يرحموش، حنا رزقنا ربي وفم المزموم ما تدخلوا دبانه. ربي يخرجها على خير. وعي ال commissaire. واش قال لك؟ صعبة واحد مقتول عند الراية. سمعت روحك نور يلا. سلك روحك. الفاتح السلام عليكم. نعم حضرات. غدوه ان شاء الله نلقى التقرير تاع الجثة هذه في المكتب تاعي الصباح. ها ادخل. تفضل. جبت كيلات في يومين، واش حاب يقول؟ يعني ما راناش نخدموا في خدمتنا. على حسب تقرير باليستيكي اللي عندنا، الرصاص اللي ماتوا به تاع شط البحر كيف كيف مع تاع الراية. إضافة لواش قال الزميل حضرات، البلاصة اللي ماتوا فيها هذوك الزوج طرف البحر تاع السيد اللي صبناه مقتول عند الراية، عنده سمانة من شراه. يعني حاب يقول كاين علاقة ما بيناتهم. والزوج هذو اللي ماتوا كان مبحوث عليهم في قضية مخدرات. وعندنا معلومة أخرى، تفضل. الزوج اللي ماتوا طرف البحر ماتوا على 23، واخر من تكلم معهم السي العربي على 3:10. السي العربي. شكون هذا السي العربي؟ مول الفيلا الكبيرة هذه؟ هو بالذات. واش رايكم لو كان نديرو باش نجيو؟ لا لا، انا نفضل لو كان نحطوهم تحت الرقابة. تكون التحريات تاعنا سرية 100%، ما نحب حتى واحد يعرف واش ندير. هذا حكيم عنده عام اللي خرج من الحبس. اما هذا النمس هذا معروف لدى المصالح نتاعنا، كونه مسبوق في قضية ترويج وتعاطي المخدرات. عنده 8 شهور ملي بعثوه expulsé من الخارج. نحب تعرفوا لي كل شيء عليهم، وين يدوروا، مع من، واش راح يديروا، وبالخصوص اللي راهم يتعاملوا معاه حاليا. عندك الحق حضرات، الزوج هذو من اخطر العناصر تاع السي العربي. تقدروا تفضلوا. صباح الخير الحاج. رشيد وسفيان ما كانش هما هنا. رشيد وسفيان تقول لقاو كنز، شراو قهوة و restaurant و appartement في الباطمة جديدة. يعطيك الصحة الحاج. هادو تاوعك نسيتهم عندي. لا انت نسيتي la carte تاعك عندي. معليش numéro téléphone. اي معليش، اسمح لي دقيقة برك. انا اسمح لي دركا يلزم نروح على خاطر الشوفور ديالي راهو الحق. معليش خطرة. فطرتو ولات؟ ما فطرتش. وعلاه؟ واش تفطر مع العيا هذه وزيد المدام راهي مهبلتني، وقتاش ال congé باش نديها للبلاد؟ خممت واش قالنا ال commissaire البارح في قضية السي العربي؟ خممت يا. واش صبت؟ منين جاو كاع دراهم هذوك والفيلا والطوموبيلات وخلي وخلي؟ عندك الحق. على حسب التقرير اللي عندنا هنايا السي العربي دخل الحبس 88، قبضوه برطل تاع زطلة وخرج في 93، وعاود نفس العملية بصح خرج براءة. تبع لي تشوف هنايا في الرسم البياني شو المسافة بين القاتل والضحية. وشنو هذا؟ هذه l'affaire لو كانت فريها ما تزيدش تبيع ال déchets. العشية نتلاقاو عند الباب اللورانية تاع الصوب. مسافة بعيدة ماشي سهل باش تجيبها له في الراس. واش حبيت تقول؟ واش حبيت نقول؟ النمس. النمس هذا 5 سنين من قبل كان policier، شدوه في قضية رشوة وحوزوه من الخدمة. شرطي فاسد. مليون. أنا اللي انت بحاكم، انت اللي بالنفس. ما قالك والو؟ قال لي يجي يقول له انا القهوة تاع اصحابي كيما هكا. المهم انا غدوه ان شاء الله عجبها ما كلش هنا. بس الله بس هذا. واش الخدمة ça va اليوم؟ لا باس، بصح نهار كامل ما بنتش. واش نقول لك؟ اليوم واش هضرت في دقيقة ما هضرتوش في عام. واش كاين؟ واش صرا؟ ما تقوليش ما قبلوكش في commerce. قبلوني انا كامل ماشي غير الكواغط. اليوم عرفت روحي بلي راني عايش وعندي قلبي يحس ويترعدي وحيك. ما فهمت والو. احكي لي واش كاين. اليوم تعرفت على وحده وعرضتها على الفطور غدوه ان شاء الله. هذه ما عندك خلا فطور، باين بلي ما profiter. دراهم كاع اللي عندهم وت profiter فيها. وين عندك بلي عندهم دراهم؟ على خاطر النهار الاول اللي تلاقيت بها داها شيفور تاعها. شيفور يا ايه شيفور، وإلا بغى ربي هذه هي مكتوبة. واش راكم ملاح؟ واش بيكم ساكتين؟ ولا كي شفتوني توسطوني ولا كيفاش؟ لا خويا خذ راحتك. شوف بلا مشاكل خلاص كاع ما نولوا في العباس في السبيطار، راك فاهم؟ واش كاين؟ حبيت تفهم واش كاين؟ دقيقة. هاك هضر معاه. نعم وما عليه. هكذا نبغي. اسمع الكاسيطة وين راهي؟ واش من الكاسيطة؟ ها؟ شوف ابعث لي الكاسيطة بلا ما نديرو المشاكل. واش la cassette؟ باش ما تهربش. وزيدنا في الهضرة هذا ما كانش. وانتوما كي قاعد معكم في الطابله كلاكم ولا كاينه سبه واحدة اخرى؟ ايه لا لا نقصروا اوكي قاعد سكتنا وتوسوس منا هذا ما. رفدوا لي كارتاكم من برا يلا. مش حاب تربى، انت ما تحشمش، عندك شرم اللي خرج من الحبس وراك حاب تولي عليها. ما تطلبوش هذا نسحقوا ولا شيء. ما كتاب انت تعرف هذا. هيا عبر تحت يلا. السيد ما قتلوش في باطل. لو كان دوها la police ماشي خير. توقيلا حبيت باسينا، احنا واش دخلنا فيها؟ نعطوهم la cassette ونتهناو منهم. انا جاب لي ربي متسلكها غير la police. لا لا لا، هذه الليلة تاعك اللي وصلتنا لهذا الشيء. لو كان قعدنا في الجورنال والدخان تاعنا ماشي خير. اسمع، هذه هي الدنيا، يا تخرج من الرقايه تموت. ولا خلي حتى تبرد شوية الدعوة وندوها la police. المهم انا غدوه ما نجيش حتى العشية. وعلاه؟ خاطر عندي خرجه مع اسماء. حسب الشوفة سبقونا. السيد ما قتلوه، كان عنده موعد مع هذا الشريف. واش تطل مع العيا هذه وزيد المدام هي مهبلتني، وقتاش ال congé باش نديها للبلاد؟ ما تطلبوش هذا اصحابكم ولا شيء، ما كده تعرف. السيد هذا تعرفه؟ السمعة تاع الشركة تاعكم اللي خلاتني نجي ونقترح عليكم مشروع. راني شاري 10 قطارات تاع التراب و bord de la mer، وراني حايب ندخل معاكم شريك بالتراب والدراهم. المشروع اللي راك حاب تقترحه وشنو؟ مشروع سياحي. باش يكون في علمك حنا رانا نخدموا بشراكة مع الشركة الكندية. ها واش يلزم لي؟ عليه. أولا لازم لك ال plan تاع التراب. ال plan تاع التراب عندي. Non معليش معليش، دوك نكتب لك في الورقة كل شيء وتجيب لنا الملف كامل. ماشي ماشي. ثانيا نسخة من عقد الملكية. ثالثا cassette vidéo أو سي دي على تراب وين جاي. تفضل. زيد عمر هذه الوثيقة ومضيها. يعطيك الصحة. حنا نبعثوا الملف لكندا وهما يشوفوا الملف مع les images، إذا كانوا وافقوا يبعثوا اللجنة. راح وزاد شوي. على خير. الشاب على صبره مقتول. عجبني فيك الزين والبهاء. ما كان والو. تحبي الصراحة كي نريح معاك ننسى كل شيء. ايا برك انا ولا واش حبيتنا نقصرو؟ قصري على قرايتك، على هاد الدنيا، على الحب كيفاش تشوفيه. أنا نقرأ في الجامعة، نقرأ حقوق، هذا هو العام الثاني. بابا homme d'affaires ويما. الله يرحمها. اما الحب بالنسبة ليا ما ولاش ي exister بزاف في هاد الدنيا. وعلاش؟ على خاطر الناس ولات تبني العلاقات على المصالح الخاصة. ولا انت واش تقول؟ هذا عرب حب. اسمع، الحب ما يتباعش ويتشرى باش يكون عنده عربون. صح انا عشت صوالي ونجري مر لقمة العيش، بصح اليوم كي عرفتك وراني قاعد معك عرفت بلي صح الحب ما يتباع ما يتشرى. الحب حاجة شفافة ما نشوفوهاش، صح نحسو بها. الحب الحاجة الوحيدة اللي تخلي العطف والحنان تطلع فوق الحقد والكراهية اللي كاين في الإنسان. على بالك رشيد، الكلام اللي راك تقول فيه خلاني نزيد نتعلق بك أكثر، وأنا عندي غير مدة قصيرة من اللي عرفتك. كنت نشوفك كل صباح تشري journal، ونتمنى اللي يجي النهار اللي تكوني قاعدة معايا فيه. اسمع، لو كان نجي نخطبك تقبلي؟ ماشي كامل الرجال يقولوا هاد الكلام. تعرف صحاباتي كل ما يجوا يحكوا لي يتمناو يسمعوا هاد الكلمة. صافي راكي قابله؟ انا ماذا بيا، بصح لازم بابا يقبل. لو كان يقبل نكون اسعد انسان في الدنيا هذه. وش رايك لو كان تجي معايا نعرفك به؟ معليش بصح normal. ايا نروح. بنتي. Salut papa. هذه surprise، وقيلا جيتي تخدمي معايا اليوم. دقيقة دوك نولي. روح دوك الكلاسة يعني. أروح رشيد، مشتك حشمت. بابا. Oui بنتي. هذا رشيد، حبيت أعرف عليك ونروحوا، هذا المكان. عرفت خير ولدي. تفضل. استراح ولدي. ريح رشيد. شربوا حاجة وليدي؟ لا لا يعطيك صح. جيت برك نتعرف عليك، معرفة خير. رشيد، رشيد، ما تنساش تعيط لي. هذا يحشم بزاف، يقرا معك؟ لا لا، تعرفت به وحاب يخطبني. مور العشاء ان شاء الله ونقصروا على هذا. OK. واش نهار الشباب واقيل؟ واش بيك؟ على بالك اسماء بنت من؟ بنت من؟ يا بنت السي العربي. شكون السي العربي؟ السي العربي اللي شفناه في la cassette، اللي قتل هذوك الزوج. كيف عرفت بلي باباها؟ على خاطر كي بداتني تبريزونتيني لباباها غير شفتو عقلتو. والله كاسات على بالنا بها عندنا. لا ما عقلنيش على خاطر استقبلنا. تقول لي كيفاش راح ندير مع اسماء؟ عيط لها وقولها ما تزيدش تلاقاها. سلام اسماء. على بالك ما فهمت فيها والو، وليت كل مهبولة. حتى الخاتم حطيته في صاحب بلا ما نفيق. صح يا أسماء، ما عندناش بزاف من اللي عرفتك، بصح راكي اختي ولا اكثر. لو كان تاخدي رايي غير اختك من هذا الحب تاع الكرتون. لو كان جاي ينفع ما نعاودش العام تاعي، وزيد انت راكي خير منه في كلش، وتستاهلي واحد اللي ما خير مني. الو رشيد، علاش؟ وش كاين؟ غير الخير. وش بيك مقلق؟ وش كاين؟ اسماء لازم نتفارقوا. كيما تعرفنا بالملاحة نتفارقوا بالملاحة. بصح وعلاش؟ ما راني فاهمة والو. ما نقدرش نفهمك، انت ألف واحد يتمناك، بصح ما نستاهلكش. بصح كاين حاجة ولا نسيت؟ نسيت واش كنت توعدني. يلزم عليك تفهمني. على بالي مانيش حاب نجرحك، ما نقدرش نفهمك اكثر من هكذا. بعد كاع الكلام اللي هضرناه راك حاب تخدعني. مانيش حاب نخدعك، فهميني. انا على حقيقتك. ودوك واش راني رايحة نقول له لبابا؟ واش راني رايحة نقول له؟ باباك هو السبه. واش دخل بابا في الوسط؟ باباك يبيع ويشري في الكوكايين ورايح يحوس عليا باش يقتلني. كيفاش؟ بابا يبيع في الكوكايين ويحوس عليك باش يقتلك. كذاب كذاب. اسمع، والكاسيطه اللي قاعد تجيبي واش فيها؟ ما على باليش. مازال الحساب معاك انت. حضارات كاين واحد الله يكون طلب لا تفضل حضارات. السي العربي جبت لك خبر، بصح ما نعرف اللي فرح ولا زعف. كاسيطه جبتها ولا ما جبتهاش؟ كاسيطه ما جبتهاش، بصح سهل على بالي كيفاش نجيبها. كي سهل وانا ما جبتهاش؟ يا ودي السيد. واش بيت السيد؟ السيد لقيناه مع بنتك. راك متأكد واش راك تهضر؟ راني متأكد. تعرفوني يسكت؟ على بالي وين يسكت. اليوم يموت. هيا معك. بابا وعلاش خليه؟ بعد يومين. انتي حسابين بعد معاك. ادخل. حليم، نقدم لك الزميل تاعك عبد النور، هو اللي راح يكمل معاك المهمة. تشرفين. حضرات، جبت لك الدليل اللي كان يخصنا في القضية. وعندك الحق، السي العربي هو سبب المشاكل. هذا واش كان يخصني. اما انا دوك نروح نكمل المهمة ونحبها اليوم تخلص. هاي. نتفاهموا مليح مليح. الا بك على اسماء نزوجها لك وندير لك عرس ما كانش يتوقعوا المخ ديالك، وبزياده كلش عليا. واش رايك؟ يقولوا بكري كان واحد مشى يحوس على ليا وهاك، لقاها في واحد القرية، بغاتو وبغاها. وراه المشكل؟ المشكل انه القرية اللي تسكن فيها مرض بالطاعون وما على بالهاش. الطاعون ولا الكوليرا انت واش دخلك؟ واش راكم ديروا في ولاد الناس؟ كيما راك؟ شبي ربي ما بقى لي في هاد الدنيا غير حب خلاص قبل ما يبقى. الدنيا هذه اللي راكي تعذر عليها بالنسبة ليا هي انت.